و déjà نوريك في الكاراتيكا، انا je me demande علاه في Alger تعيطوا لها الكارانتيطا. هي c'est كاراتيكا، ça vient d'un mot espagnol caliente، الحامي، caliente. التصغير تاعها كاليانتيتا، كيما نقولوا señora، señorita، حاجة صغيرة. في ال caliente c'est chaud، حامي. juste juste. alors هي باش تجي شابه. رشيد، رشيد. انتم قلتوا كارانتيطا. ايه، ما جات من وراء. شو ما من نغمه، شو كاليانتي وكارانتيطا. الفخامه.